طيبة عبير موسي. أول حاجة الحمد لله على سلامتك. ثاني حاجة كنت تحدثنا على موضوع الاعتصام هذا اللي قايم به الحزب الدستوري الحر اللي يندد من خلاله بالعنف المسلط هذه المرة تحت أسوار البرلمان التونسي. هو في الواقع هذا الاعتصام قائمة به عضوات كتلة الحزب الدستوري الحر، يعني اعتصام نسائي، باعتبار أنه تم تكرار العنف المسلط ضد المرأة تحت قبة البرلمان. مازلنا كي خرجنا من الحادثة الأليمة ووقعة العنف اللي صارت في حالة تلبس وموثقة صوتا وصورة وشاهدها الرأي العام الوطني والدولي في صمت تام وفي ظل صمت تام من هياكل البرلمان. عودة الكرة هذه المرة نفس الأطراف اللي هي تتبنى منطق العنف وما تعرفش تقارع الحجة بالحجة، والوسيلة الوحيدة لإخراج صوتنا هو تقزيمنا وهو انه اعتماد العنف، واللي البارح خذا شكل جديد بخلاف الاعتداء بالعنف اللفظي. بدينا نتحركوا، فما القارورة اللي تم معناها رميها بطريقة قوية وكان جات معناها باللار كانت تنجم تكون فما اضرار حتى جسدية. اذا وصلنا لمنطقة الخطر. البرلمان يصمت ازاء هذا العنف، البرلمان ما ينددش، ما يتخذ حتى اجراءات، القضاء لا يحرك الدعوة العمومية، والدولة التونسية لا تتحرك للوفاء بالتزاماتها الدولية في حماية المرأة التونسية من كل أشكال العنف طبقا للاتفاقية الدولية اللي تبنتها الجمعية العامة للأمم المتحدة. أمام هذا الصمت التام لكل مفاصل الدولة والقضاء، احنا بالطبيعة باش نرفعوا صوتنا ونوجهوا صرخة فزع للرأي العام، باعتبار أنه العنف ولات سياسة حكم داخل البرلمان، العنف ولات طريقة ممنهجة لإخراس المعارضة، ويهدف أنه المرأة السياسية البرلمانية اللي تناضل ضد الفكر الظالمي وضد الخطاب التكفيري وضد الرجعية وضد النيل من مكتسبات الدولة التونسية المدنية الحداثية تتعرض إلى هذه الهرسلة اللي هي تحب تخليها تتراجع إلى الوراء وتفتح المجال أمام الظالميين باش يتمكنوا من مفاصل البرلمان وبالتالي من مفاصل الدولة التونسية. اليوم احنا خوضوا هذا الاعتصام، نساء الكتلة موجودات، وطبعا كامل الكتلة تساند هذا الاعتصام. وتوا في الدقائق القادمة باش يخرج بيان عن كتلة الحزب الدستوري الحر يندد بما تتعرض له رئيسة الكتلة وعضوات الكتلة ويساند مطالب هذا الاعتصام. في هذا الوقت بالذات اللجنة القانونية اللي فيها أعضاء من كتلة الحزب من المحامين مشاو لوكالة الجمهورية والشكاية تم إيداعها، مشاو لعميد المحامين، مشاو رئيس الفرع المحامين باش يتصلوا بوزيرة المرأة. الناس الكل باش تتحمل مسؤولياتها، واحنا معتصمات الى حين وقف نزيف هذا العنف، وانه الهيكل الكل المتدخله في الملف تتخذ الاجراءات العمليه الملموسه لوقف نزيف العنف. في موضوع آخر أستاذة، أنت مريت بالتجربة المريرة لفيروس الكورونا وتوا الحمد لله على سلامتك. شنو تقييمك؟ يقولك اسأل مجرب وما تسألش الطبيب. شنو تقييمك لتعامل الدولة مع هذه الجائحة القاتلة؟ اليوم عنا عباد قاعدين يموتوا على خاطر ما لقاوش سرير في مستشفى عمومي. رئيس الحكومة يحكي في يعني خطاب غير ممكن تطبيقه، يعني فعليا يقولك اللي ما لقاش بلاصة في مستشفى عمومي يمكن يتوجه للقطاع الخاص ودولته تتكفل به. اليوم بالطبيعة أنا عشت التجربة هذه متاع الكورونا ونتسمى معناها محظوظة إنه الفيروس ما كانش معناها التأثيرات متاعه في الفترة متاع المرض تأثيرات كبيرة، والحمد لله مرت هذه الأزمة بسلام وفتنا مرحلة الحجر الصحي الضرورية طبقا البروتوكول الصحي. لكن في الأثناء شفنا الحالات الخطيرة، شفنا الناس اللي ما تلقاش أسرة، شفنا الاكتظاظ وشفنا الظروف المهينة للذات الإنسانية في عدة مستشفيات عمومية. لاحظنا سوء إدارة الأزمة من طرف الحكومة، لاحظنا عدم الشفافية في التصرف في صندوق التبرعات 18 يخرج رئيس الحكومة يقول مازلنا ما صرفنا حتى مليم، تخرج وزارة الصحة تقول صرفنا 52 مليار. إذا فما تذبذب في إدارة الأزمة. كيف الوعد هذايا اللي أطلقه رئيس الحكومة واللي فتح الباب لمجال سخرية كبير من المواطنين اللي ما
عادش يصدقوا مثل هذه الوعود اللي مش مبنيه على اجراءات ملموسه. ما قالناش شنو الاتفاق اللي عملته الحكومه مع المؤسسات الاستشفائيه الخاصه، ما قالناش كيفاش تحفظ كرامه المواطن وقت اللي يتوجه للمؤسسه الخاصه ويلقى فما اتفاقيه بينها وبين الدوله باش هو يدخل معزز مكرم ويتلقى هذه معناها العلاج اللي هو يطلبه. غموض تام، ما فما حتى اجراء عملي نجم يخلينا نصدقوا انه الدوله حقيقه ضمنت انه المواطن يكون عنده الحق في التوجه للقطاع الخاص في صوره عدم وجود اسره في القطاع العام. تعويم للمساله، تذبذب في اخذ القرارات. حكم تشوفوا حتى على مستوى التدابير اللي تتخذها الحكومه تتخذها وتخرق امامها دون اي معناها رد فعل منها، ياخذوا قرار ويتراجعوا فيه في نفس الوقت. وهذايا احنا نلاحظوا انه معناها باش يؤدي الى تفاقم الازمه، وان شاء الله ربي يفرج هذه الغمه على التوانسه، لكن للاسف الشديد ما فماش حسن اداره لهذا الموضوع.